اللهم في هذا الفجر نأتيك بقلوب تتألم من ثقل الحياة وتشتاق إلى لحظة فرح تغسل ما علق بها من حزن، فأنزل علينا من رحمتك ما يطمئن النفوس ويملأ الأرواح نورا لا يخبو أبدا. يا رب ارزقنا يقينا ثابتا وقربا صادقا وراحة لا يعكر صفوها شيء، وأملا ينهض بنا من كل انكسار ويعيد لنا شغف الحياة من جديد. اللهم افتح لنا في هذا الصباح أبواب رزق لم نتوقعها، وتيسيرا في الأمور يعجز عقولنا تفسيره، وبركة ترافق خطواتنا، ولطفا يسبق أقدارنا، وعوضا جميلا عن كل ما افتقدناه.